في خاطر وعقل وقلب الكابتن بقول حسن؟ له اجمل هديه واجمل تكريم فرحت بيه في حياتي بجد. ربنا يخليه يا رب دايما يا رب دايما يا رب. يعني أثناء المعسكرات هو حس يعني هو مؤثر. هو بيحس لاني ببقى قاعده لوحدي، فهو بيحس انا بقول لك هو زوج حنين قوي، فبيبقى شايل همي وانا في نفس الوقت من النوع اللي ما بشيلوش هم ابدا وهو مسافر. حتى لو انا في حاجه، لو تعبانه لو كده، يضرب التليفون كانه ما فيش عندي حاجه، وانا ممكن اكون تعبانه، ممكن يكون عندي مشكله، عندي حاجه، عشان بفصله دايما عن اي حاجه في البيت حاصله يعني. ف... نوع جو اسري جدا يعني مع الكابتن لا لا حسن لا، يا كوره جماعة. ده في لما يكون في شغل وحياته في البيت، لا حياته كرب اسره كزوج. ميرسي، الله يبارك فيك. جاي اصعب من اللي فات، ان منتخب مصر بيتغير وفي لعيبه جديده بتخش ودايما كل مرحله كل ما بتبقى بطل بيبقى عشان تحافظ ان انت تبقى بطل بيبقى اصعب. فالفتره الجايه صعبه جدا، ونتمنى ان شاء الله ان كل الناس نقف ورا المنتخب، من منتخب بلدنا مش منتخب حسن شحاته او سمير زاهر او كذا، لا ده منتخب بلدنا. فنتمنى ان كله يقف جنب المنتخب وربنا يكرمه ان شاء الله وجهازه الفني واللاعبين في الفتره الجايه. طب يعني علاقة كابتن حسن شحاتة يعني بالعائلة؟ لا هو اسري قوي، لا كابتن حسن اسري جدا يعني. وبعدين دلوقتي هو مركز مع الاحفاد بقى اكتر، حسن وهنا اكتر مني انا واسلام اخويا. هو طبعا دايما اعز الولد ولد الولد، فكابتن حسن اسري جدا. بس طبعا ظروف المنتخب وظروف المعسكرات والسفريات وكده يعني بنحاول نتجمع مره مرتين في الاسبوع كده. بس طبعا يعني كابتن حسن من النوع الاسري جدا يعني.